أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف باء تاء ثاء جيم حاء خاء دال زال را زا سين شين صاد ضاد ضاء ظاء عين غين فاء قاف قاف لام ميم نون واو ها همزة يا ألف لام ألف لام ألف ألف لام ألف لام لام ألف لام ها لام ألف لام با قاف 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 با قاف با قاف ألف قاف ألف قاف قاف تا تا قاف تا با تا ثا نون يا با ألف نون ألف تا ألف يا ألف تا ألف با سين ياسين تاسين نون سين تاسين ثاسين ثاجيم تاها نون ها نون ها يا ها نون خا نون يا ها با جيم يا ميم با ميم نون ميم تاميم ثاميم يا نون يا تايا نون بالام تا نون لام بايا لام يا لام سلام نون با نون تا يا نون يا نون سا نون جيم ها خا ها تا خا با جيم تا ها تا يا جيم با خا تا ها با تا يا تا نون تا ها يا با ألف با ميم دال زال جيم دال خا زال را زا جيم را خا زا را زا يا را تازا سين لام شين لام صاد داد ذا سين با تا با داد با تا با داد الف ألف عين همزة عين زا غين را صاد عين ضاد غين با دال تا غين زال همزة ألف همزة واو همزة يا فا قاف واو قاف واو فا واو فا قاف لام كاف لام كاف لام يا فا ميم حميم لام ميم تاميم تا